السلام عليكم سيد. اللهم صل على محمد وآل محمد. طيرة صاحبة بوز، طيرة جدا جميلة، من جهة الأب حفيدة الجاكور، ومن جهة الأم حفيدة 030. 030 انباع هسه للصين 130,000. البطل يانيك اللي اشتراه من مزاد الليو الأخير ب84,000. طيرة جدا جميلة، شوف الجسم، عضلات، طيرة كلش حلوة. وهذا رقم الحجم 1473617. تحياتي.